الدراري، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم في الفيديو اخوان غادي نشوفوا الافتتاح العالمي ديال كاس افريقيا للسيدات بملعب الاولمبي بالرباط. افتتاح الاخوان اللي كما كتعرفوا دار ضجه في وسائل التواصل الاجتماعي، كلشي افتتاح افتتاح افتتاح، كلشي باغي يعرف الافتتاح شنو وقع فيه والكواليس والاجواء الاخوان اللي كانت في الافتتاح. ما نطولش لكم الاخوان، اتمنى الاخوان الفيديو من الاول حتى الفيديو اخوان اللي غادي يعجبكم بزاف. غادي تشوفوا الاخوان الاجواء والافتتاح واي حاجة وقعت في الافتتاح غادي تشوفوها الاخوان في الفيديو هذا. ما مشاركش الاخوان في القناة يشارك باش اي فيديو جديد حنا توصلوا. اتمنى الاخوان. كنشوفوا الاخوان الناس حضرات عمرات ال terrain وعاشت الاجواء ديال الافتتاح ديال كاس افريقيا للسيدات 2025 بالمغرب. كما كتعرفوا الاخوان كاس افريقيا للسيدات ماشي هو ديال الرجال، يعني السيدات ما كيكونش يعني عليهم العين بزاف، ما تيكونش بنادم متبعهم بزاف، وهكا كل الناس حضرات ويعني وشاركت في الافتتاح ويعني وشافت عاشت داك الاجواء وشافت يعني داكشي يعني بعينيها، ماشي يعني في التلفاز ولا شي حاجة مباشرة في الملعب. يعني ومن هادشي كله يعني هادشي كله داز بالسلام، وهادشي هذا هو اللي بغينا، يعني كلشي يدوز على ما يرام، لان كما كتعرفوا مازال كنتسناو تظاهرة اللي كبيرة بزاف وهي كاس افريقيا 2025 بالمغرب. نتمناو الحظ للمنتخبات العربية اللي مشاركة، النسوية اللي مشاركة في هاد كاس افريقيا اللي منهم المغرب، الجزائر، كاع المنتخبات العربية نتمناو لهم التوفيق. واهم كما قلت لكم الاخوان في هادشي هذا هو افتتاح الصراحة اللي صدمني وصدم بزاف ديال الناس، افتتاح الاخوان اللي عالمي وداز على ما يرام، على ما يرام وداز واعر. افتتاح الاخوان اللي صراحة شخصيا عجبني بزاف. هذا كان افتتاح الاخوان، نتوما شفتوا افتتاح ال terrain كيفاش كان عامر، الاجواء كيفاش كانت، الناس كلها يعني مشات تفرجت في هذا الافتتاح مباشره، يعني ما تبعتش غير في التلفاز وداكشي، بغات تعرف يعني ال terrain كيفاش داير، الاجواء اللي غادي توقع فيه. يعني افتتاح الاخوان اللي كان عالمي كما قلت لكم الاخوان. اهم هادشي كله هو داز بسلام وداز، يعني كلشي داز هو هذاك. نتمنى الاخوان بحال هاد الامور هادي، يعني بحال الافتتاح، يعني بحال هاد الشكل هكا، يعني يكون في المناسبات القادمه. كما كتعرفوا راه يعني قرابين غادي ندير واحد التظاهر ديال كاس افريقيا 2025. نتمنى يكون افتتاح هو طبيعة الحال غادي يكون احسن من هذا، لان هذا كاس افريقيا ديال السيدات وهذاك ديال الرجال تكون فيه شي منتخبات بزاف، تكون العين عليه، الاعلام عليه، كلشي عليه. طبيعة الحال غادي تكون شي حاجة اللي زايدة اكثر من هذا، ولكن هذا افتتاح عالمي، ونتمناو يعني كما قلت لكم الافتتاح الجاي يكون عاوتاني حتى هو بحال هذا، يكون يعني يدوز بسلام وداكشي ويدوز يعني باحسن حال. المهم اخوان ما نطولش عليكم، كان اخوان هذا هو الفيديو، نتمنى اخوان يعجبكم. الا ما مشاركش القناة شارك في اي فيديو جديد حتى نوصلوا. تهلاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.